وفقك الله وأعانك وسددك. هذا السؤال السادس يقول: هل يجوز مصاحبة ومعاشرة تارك الصلاة؟ وبارك الله فيكم. يا أخي، تارك الصلاة من أهل العلم من يكفره، ومن أهل العلم من يقول كفره كفر دون كفر، يعني هو مرتكب لجريمة عظيمة. أين الحب في الله وأين البغض في الله؟ المجالسة والمصاحبة والمؤاكلة والمشاربة، أين الحب في الله وأين البغض في الله؟ إذا كان الصحابي من أجل الخذف بحصاه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخذف، فرجع الرجل يخذف بالحصى، قال: أقول لك نهى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم عن الخذف وتعود تخذف؟ والله لا أكلمك أبدا. هجره هذا الصحابي، هجر هذا الرجل من أجل خذفه بحصاه. أين الخذف بالحصى من ترك الصلاة؟ فالله في الولاء والبراء، فهما من ديننا، أن توالي من والاه الله، وأن تعادي من عاداه الله، وأن تضع الولاء في موضعه وتضع البراء في موضعه، لا تعكس، لا تخلط. الولاء لمن يستحق الولاء من أهل الخير والصلاح والاستقامة، والبراء ممن يستحق البراء من أهل الفجور والدعارة والفسوق والعصيان والخمور وترك الصلاة إلى غير ذلك من الكبائر والبدع، والله المستعان. قدمت لكم هذه المادة من موقع علماء الدعوة السلفية في اليمن.